اشتاكي هل تهدى الدنيا باحترام، مطر رحمة صافية مكتوبة من السلام، قطرة تمسح خاطر وتحيي قلب نام، وريحة الأرض تشهد هذا وقت كلام. أهلا بكم في المطبخ الغليزاني. اليوم جبت لكم وصفة هايلة، البركوكس بالديك البلدي. مهما ما احلاها هذه اللمة، قد ما تعددت اللهجة تاعنا إلا نجمع تحت راية واحدة هي الأخوة. شكرا على كاع التعليقات تاعكم، فرحت بزاف بزاف واستفدت بزاف منكم. ما تنساوش قبل ما نبداو تدعموني ب j'aime، commentaire، وتشاركوا هذا الفيديو لكي كاع نستفادوا وتعم الفائدة. شوفوا الديك تاعنا البلدي بحشوة رائعة جدا جدا. بسم الله بديت وعلى النبي صليت. جبت لكم الديك تاعنا اللي كنتو تشوفوه في البداية، ديك بلدي يعني ديك تاع العرب. التوابل تاعنا المعتادة، القزبر مع 4 تاع فصوص ثوم، واللحم مطحون والحمص والكرافس والحبة تاع بصل والتوابل والبركوكس وزوج طماطم مطحونة ولفت وزرودية زوج حبات وزوج حبات courgette والحب تاعنا المطحون. وما ننساوش الجابو تاع الحار والحبة تاع البصل تاعنا الكبيرة. انا نروح نحضر الحشو تاعنا. نجيب طبسي ابيض كما راكم تشوفوا، ماشي شرط ابيض. نجيب القزبر تاعنا والتوابل اللي هي كركم، كروية، وسكر كما راكي تشوفي، ولا ديري كمون. نزيد شوية بصل مقطع قطع صغيرة، فص تاع توم حبه، يعني تبغي تربيها ربيها، انا ندرسها حبه كما تحبي انتي. نزيد انايا 2 مغارف تاع زيت كبار. ونكسر عليها حبه بيض ونعصر الليمون، وهذا هو سر البنه تاع الحشو تاعنا. ونبدا انا نجيب بورف ونبدا نخلط. خلطي، تاكدي بلي البيض يدخل في بعضه، لازم تدمجيه مع البيض. صحيح خلطي غير بشوية غير بشوية خلطي. ونبدا نخلط. تحبي تزيدي معاهم مغرف تاع خبز طحون زيدي. كيما راكم تشوفوا الحشو تاعنا، جبت انا الديك تاعي حليته نفس الفتحة هذه. واش درت؟ بديت نحشي، نعمره بالحشو. عمرية وتاكدي بلي الحشو ما يخرجش على برا، لانه غادي نخيطوه غير بشوية. غير بشوية. بالنسبة للديك ذبحناه، راكم تشوفوا بلي كان بالريش تاعه، سما تفتح وغسلته باينة. هنايا نمسك مليح ديك الفتحة بعد ما عمرته، ونجيب البرا مع خيط غليظ، خيط غليظ يعني خشين. نبدا انايا هنا لازم تكوني صبوره بزاف، لانه الا كنتي انسانه مقلقة ما غاديش طيق تخيطيه. بالتالي تخيطيه كانه راك تخيطي الجرح. ان شاء الله اي انسان عنده جرح ربي يداويه، هذه هي اللي نقولها لكم. ومن بعد ابداي غير بشوية، سواء الجرح تاع القلب ولا الجرح الخارجي، ربي يداوي كلشي ان شاء الله، ربي يشفيكم ان شاء الله كاع. ونجيب نبدا غير بشوية. راكم تشوفوا هنا ما بغاش تدخل لي، دوك نقلب الوضعية ونشوف غير بشوية. وبلا كي تجرحي صباعتك، ما تدخليش البرا في صبعك، صح؟ غير بشوية. هنا راهي دخلت الحمد لله يا ربي. ومن بعد مين نكمل، راكي تشوفي ما خرجش الحشو، هذاك الخيط كيما راكي تشوفي فيه نجمع هذوك الكرعين اللي مع التالي ونلوي عليه الخيط كيما راكي تشوفي. هذا هو. طيب بعد ما كملت انا نروح نجيب الكيكوطه تاعنا. الكيكوطه هذه على نار هادئة نصب 3 تاع المغارف زيت طبيعي نباتي، زيت في الكيكوطه، حبه تاع بصل. هنا راكي تشوفي غادي تقولي كيفاش هذه ما قطعتهاش، خرج غادي نطحن الخضر اللي غادي نحطهم، غادي نطحنهم من بعد. على ديك حطيتها كاملة، الا كي باغية تعبي روحك وتقطعي قطعي. زدت 2 مغارف كبار تاع طوماطيس مطحونه، ومغرفه كبيرة تاع فلفله حمراء. الحمص. الحمص هذا منقوع ليلة كاملة، يعني خليته البارح يبات ليلة كاملة والصباح طيبت به. وندير الديك تاعنا البلدي، الديك تاع العرب، حطيته وندخله باه خلاص غادي نبلع سما رجليه يدخلوا غاية الغاية. حبه تاع ثوم فص، تبغي ترابيها رابيها، اصبر، وعود تاع قرفه، عود تاع قرفه يطلق واحد البنه، ننصحك انك ديريه، هذا اساسي. زيدي غطيه بالماء دافي. ونتركه تطبخ. على الجهة الاخرى نجيب قدره، صاي طيبت في الكيكوطه الساعة هذه، دروك نجيب قدره سما كيكوطه شفاي طيبت فيها الديك البلدي، هذه جبت باه نطيب فيها المرق. واش درت؟ درت الزيت كما راكي تشوفي والبصل، بصل مقطع، حبه بصله كبيرة مقطعه، ونبدا نحرك بلا ما نوصي، على نار هادئة باه ما ينحرقش البصل، على نار هادئة غير في غرده. نجيب انا هنايا الدجاج تاعنا، شوية من الدجاج، دجاج normal ما مشري ماشي هذاك البلدي. ومن بعد زدت طماطم طحونه، لفت، زروديه، و courgette، زوج حبات زوج حبات زوج حبات، ولا حبه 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 كيما تحبي. وكرافس، كرافس بالاكي تقوي، هنا غادي ديري غلطه عمرك، كتقوي غادي تولي لك مرة، بتقوي ديري غير شوي. ودرت قصبر وبدا نحرك، ما شاء الله كي راهي باهيه الدعوة، غير بشوية. ندير التوابل تاعنا، فلفل احمر، مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره، كركم، كروية، سكر جبير، وبعد نغطيها بالماء. الماء يكون دافي باه طيب لنا بالخف، دافي ماشي حامي، دافي غير بشوية. جعبو الطحار، ما تبغيش جعبو الطحار كلاه ديريه. انا نغطيه، نروح انا للعيش تاعنا. سما واش درت؟ طيبت الدجاج، المرقه ويطيب، ونروح للبركوكس. صحيح بالكوكس درته يفور على قدره معمره ما. نروح انا نصنع هنا الكريات تاع اللحم. كاين اللي قالوا لي باللي الكريات سموهم البولات، زعما هذه تكون كاينه منها يعني بولات تاع اللحم. قولوا لي نتوما في التعليقات كي تسموها عندكم. حنا كريات تاع لحم، كريات تاع لحم مع التوابل مع القزبر، التوابل هما الكركم وكاع كيما موالف. نجيب انا الفص تاع الثوم ونبدا نرابي فيه. هنا لازم ترابيه، ما كان لها تحطيه حبه، خاطر وين نصنعوا كريات ما لازم ندمجوا المكونات مع بعضها. غير بشوية كما راك تشوفي. نجيب انايا يديا ونبدا ندخل في صباعتيا بشوية، غير بشوية. بعد ما نتاكد باللي منسجة تاعنا نبدا انايا نشكلها في كريات. كريات انا اختاريت الحجم الصغير، انتي ما نفعش معاك الحجم الصغير، ديري الحجم الكبير على حسب الكمية المتوفرة عندك. انا درت حجم صغير باه بانو هكاك شابين. غير بشوية. هادو هما الكريات تاعنا. انا واش ندير؟ نرجع للبركوكس تاعي. هنا فورتها التفويره الاولى، بعد ما فورتها التفويره الاولى سكبت عليه الماء. شوفوا كي راهو حامي راني نسكب عليه الماء. ونعاود نفوره. شوفوا كي راني نحركه بيديا، هو حامي. شوفوا الدخان كي راهو يخرج. هنايا نعاود نديرها يفور التفويره الزوجة. جماعة هذا البركوكس مفتول صاي، باه ما تحسوش بلي الطريقة anormale ولا. بركوكس مفتول يعني انا فاتلاته بيدي. نروح انايا للخضره تاعنا اللي كنتو تشوفوها طيب في القدرة. باه نصنع المرق. قلت لكم غادي تطحن، ثم جبت الطحانه هذيك وسكبتها عليها باه نطحنها غير بشوية. نسكب كاع الخضر تاوعي ونبدا نطحن فيهم. غير بشوية. ومن بعد ما طحنتها، هذا هو المرق المطحون اللي طحنته خضروات، سكبت فوقها كريات تاع اللحم، وراني مازال نطحن في الباقي. هذوك الكريات تاع اللحم خليتهم يطيبوا مع داك المرق على نار هادئة. هنايا شغل قويت الخضرة، هذه غلطه درتها، سما عاودت سكبت فوقها المرقه باه تمشي لي. نعاود نرجع للكوطه تاعنا، الدجاج سما شدرت، طيبت الدجاج، المرق بركوكس، ما تخلطيش، ركزي. نروح انا للكيكوطه تاعنا ونجبد الحمص. شوفوا الحمص تاكدي بلي طابة اللي قيطيب. كيما راكم تشوفوا الحمص سكبته في المرق اللي راه يطيب فيها الكريات تاع اللحم، فهمتيني دوك؟ عندي بقية المرق حطيتها معاها. نعاود نرجع للبركوكس تاعنا. هنا بعد ما فورته التفويره الزوجة درت عليه التوابل، الكركم، الملح، السكنجبير، كروية، كاع كلشي خلطتها كاع وحطيتها ما عدا الفلفله الحمراء اللي ما درتهاش. حطيتها وبديت نمزج فيهم بيديا، نحك فيهم بيديا. زدت الزيت مغرف الاولى، بسم الله، مغرف، درت غير مغرف، وبديت نحرك فيهم تاني بيديا. لازم نتاكد بلي الزيت كاع مشى في هذاك البركوكس. وبعد ما مزجته ندير انايا البركوكس ونحطه كيما راه غير بشوية في هذاك المرق تاع كريات اللحم. درت القزبر، وهذا هو الطابق تاعنا، بركوكس بكريات لحم وديك بلدي. كي راكم تشوفوا، شوفوا ما شاء الله، شوفوا كي راهو هشيش وبنين طري، الله يبارك. ما شاء الله. غادي نوريكم الحشو، ريحه راهي تفحفح، الله يبارك. تاكلوا بالصحة والهنا ان شاء الله. وربي اي واحد، شوفوا الحشو كي راهو داير، ان شاء الله ربي اي واحد راهو مغموم الله ينحي له الغمة والله يفرحه. ما تنساوش تفرحوني بتعليقاتكم وتدعموني بجام وتشاركوا الفيديو. مع السلامة، شهية طيبة.